بسم الله الرحمن الرحيم يا عزيز يا جبار إنه هو الغفور الرحيم يا ظاهر يا باطن إنه هو الغفور الرحيم إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله يغفر الذنوب جميعا يا عليم يا حكيم إنه هو الغفور الرحيم يا منيع يا سميع إنه هو الغفور الرحيم إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله يغفر الذنوب جميعا يا مفيد يا مدبر إنه هو الغفور الرحيم يا معيد يا مبيد إنه هو الغفور الرحيم إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله يغفر الذنوب جميعا يا بعيد يا قريب إنه هو الغفور الرحيم يا حنان يا منان إنه هو الغفور الرحيم إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله يغفر الذنوب جميعا يا هادي يا بادي إنه هو الغفور الرحيم يا قاضي يا عادل إنه هو الغفور الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل يا أسمع السامعين ويا أبصر الناظرين ويا أسرع الحاسبين ويا أرحم الراحمين ويا أحكم الحاكمين قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون لا إله إلا الله الحليم الحكيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم يا سبب من لا سبب له يا سبب كل ذي سبب يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك
وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم يا عزيز يا جبار إنه هو الغفور الرحيم يا ظاهر يا باطن إنه هو الغفور الرحيم إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله يغفر الذنوب جميعا يا عليم يا حكيم إنه هو الغفور الرحيم يا منيع يا سميع إنه هو الغفور الرحيم إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله يغفر الذنوب جميعا يا مفيد يا مدبر إنه هو الغفور الرحيم يا معيد يا مبيد إنه هو الغفور الرحيم إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله يغفر الذنوب جميعا يا بعيد يا قريب إنه هو الغفور الرحيم يا حنان يا منان إنه هو الغفور الرحيم إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله يغفر الذنوب جميعا يا هادي يا بادي إنه هو الغفور الرحيم يا قاضي يا عادل إنه هو الغفور الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل يا أسمع السامعين ويا أبصر الناظرين ويا أسرع الحاسبين ويا أرحم الراحمين ويا أحكم الحاكمين قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون لا إله إلا الله الحليم الحكيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم يا سبب من لا سبب له يا سبب كل ذي سبب يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك
وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم